بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ووالاه. بادئ ذي بدء أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني أسأل الله تعالى أن يتقبل مني ومنكم هذه الفريضة وسائر الأعمال والطاعات، وأن يتجاوز عن السيئات والزلات، إنه كريم مجيب للدعوات. كما أني أحييكم في هذا اللقاء الشهري الذي أسأل الله تعالى أن ينفع به القائل والمستمع، وأن يوفقنا وإياكم إلى ما فيه رضاه سبحانه وتعالى. ولعلي في البداية أوصيكم ونفسي بالوصية التي لا يمل سماعها ولا تكرارها، ألا وهي الوصية بتقوى الله عز وجل. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد أعد جنته وزينها لعباده المتقين، فكونوا في ركب المتقين تفلحوا دنيا ودين. ثم اعلموا أيها الأحبة أننا في هذه البلاد المباركة المملكة العربية السعودية قد أنعم الله علينا بنعم عظيمة وآلاء جسيمة، وهذه النعم وهذه الآلاء وهذه المنن أولا يجب أن نقابلها بشكره سبحانه وتعالى وسؤاله على الدوام أن يديمها، فنسأل الله أن يديم علينا نعمه. ثم لنعلم أيها الأحبة أن هذه النعم التي ننعم بها كما أنها مسرة لنا ولكل محب، فهي غصة في حلق كل مبغض لهذه البلاد. ولذا أيها الأحبة أعداء الأمة وأعداء هذه البلاد المباركة يحيكون المؤامرات ويأتون بالأساليب والطرق التي يرجون من خلالها ويأملون أن يزعزعوا هذا الكيان وأن يزعزعوا استقرار هذه البلاد المباركة، ولكن الله راد كيدهم في نحورهم بقوته وعزته سبحانه وتعالى. والانحرافات الفكرية أيها الأحبة هي مرض، ومرض عضال، لا سيما أيها الأحبة وأن الأمراض الفكرية الإنسان يعيشها ويتلبس بهذه الأفكار الدخيلة على ديننا وأخلاقنا ويظن أنه على حق، وهنا يكمن الخطر. الأمراض العضوية، حينما يصاب الإنسان بمرض عضوي ويذهب إلى المستشفى، فهو يذهب وهو يعلم علم يقين أنه مريض ويحتاج إلى الدواء. ولكن الأمراض الفكرية واللوثات الفكرية التي يبثها أعداء هذه البلاد المباركة وأعداء الملة من أهل الجماعات والأحزاب والتنظيمات، الإنسان يقع فيها وهو يظن أنه على الحق. وهنا أيها الأحبة لابد أن تتكاتف الجهود في معالجة هذه الأفكار وفي معالجة هذه الانحرافات الفكرية، والتي بفضل الله سبحانه وتعالى في هذه البلاد المباركة قد أولت قيادتنا الرشيدة هذا الجانب وهذا الباب عناية عظيمة، لا سيما جهود وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد في إقامة الملتقيات والندوات التي تحذر من هذه الأفكار وممن يقدمون على ترويجها من أهل الأحزاب والجماعات والتنظيمات كالإخوان وغيرهم. ولا أدل من ذلك والأحبة ذلك البيان الشافي الكافي الذي صدر بالأمس من هيئة كبار العلماء، والذي وضح لعموم المسلمين في هذه البلاد وخارجها خطر هذه التنظيمات وهذه الجماعات. وكان مثالا على ذلك جماعة الإخوان. وللأسف أيها الأحبة أن مثل هذه الجماعات لهم طرق وأساليب، منها استغلال العاطفة واستغلال ظهور أي فتنة، ثم يأتون إلى عامة المسلمين من طريق العاطفة وبأساليبهم الشيطانية حتى يقع الناس في شراكهم. ولكن أيها الأحبة
باعتصامنا بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبتمسكنا بما جاء فيها وما أوجب الله علينا فيها، ومن ذلك السمع والطاعة لولاة أمور المسلمين والحرص على الجماعة وعدم الشذوذ. كل ذلك أيها الأحبة بإذن الله سبحانه وتعالى سيكون مانعا لتفشي مثل هذه الظواهر. وأنا أقول أيها الأحبة، لو تمسكنا بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتمسكنا بفهمها بالفهم الصحيح عن سلف هذه الأمة، لا بفهم أهوائنا ولا بفهم ما تمليه علينا عاطفتنا، وإنما بفهم السلف الصالح، لنجونا بإذن الله سبحانه وتعالى. فالتحذير والقيام بأساليب العلاج ليست مناطة فقط على الإمام أو الخطيب أو الداعية أو الخطيب في منبره، وإنما هو واجب الجميع، لأن هذه الأفكار وهذه الانحرافات هدفها الإفساد على العامة، هدفها الإضرار بالعامة. ولذا أيها الأحبة، لما كان الضرر الواقع من هذه الأفكار عاماً، وإذا وقفنا وقفة واحدة ضد هذه الأفكار وكان النفع من إيقاف هذه الأفكار وتغلغلها في المسلمين نفعه عام، فيجب على العامة جميعاً أن يكونوا يداً واحدة في إطفاء هذه الفتنة وعدم تمكين أهلها وروادها من أهل الجماعات والأحزاب والتنظيمات أن يبلغوا مأمولهم. ونسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرم ولائه أن يديم علينا وعليكم فضله. وإن من كمال هذا الدين أنه أمرنا بمعالجة هذه الأمور، وأمرنا وأوجب علينا كل طريق يؤدي إلى الاستقرار ويؤدي إلى الأمن ويؤدي إلى التماسك والتعاضد، وحذرنا من كل مسلك يدعو إلى الشقاق. ولذا أوجب علينا شرعنا الحنيف الطاعة والسمع لولاة أمور المسلمين، أوجب علينا الالتفاف والتماسك، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ولو نظرنا أيها الأحبة في حال الصحابة كيف كانوا يحرصون رضوان الله تعالى عليهم على مثل هذه المعاني وعلى مثل هذه الأمور، لوجدنا في ذلك أعلى بيان. ولذا يجب علينا أيها الأحبة أن نجتهد وندعو الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا هذه النعم، وأن يصرف عنا هذه الفتن، وأن يكشف كل ذي فكر منحرف يريد بالأمة وأمنها واستقرارها سوءا أن يكشفه، وأن يرد كيده في نحره، إنه على كل شيء قدير. وأكرر أن المسؤولية مسؤولية الجميع، النفع عام والضرر إن وقع عام، نسأل الله أن يصرفه. ولذا يجب على الكل أن يبرئ ذمته أمام الله عز وجل، وأن يقوم بمهمته في المنزل، في مجالسنا، في طرقاتنا، في أي مكان. نحذر من مثل هذه الجماعات، ولنا في صنيعهم وفي ثمرات، وليست والله ثمرة وإنما هي جحيم ما يأملون إليه هذه الجماعات، ما تأمل إليه. لنا في ذلك شواهد، لننظر يا الأحبة إلى من انحرف خلف دعواتهم وخلف طرقهم الفكرية التي بثوها في المجتمعات، وما يسمى بالربيع العربي وغيره، الذي أصبح جحيما على تلك البلدان التي كان الأمن فيها وكان رغد العيش فيها. فلما دبت مثل هذه الدعوات للأسف انقلب الأمن إلى خوف، وانقلب رغد العيش إلى جوع،
الإنسان لا يأمن على نفسه ولا يأمن على أهله ولا يأمن على دينه. وأرباب هذه الدعوات رأس الشر تجدهم في الفنادق وفي المتنزهات في أمن وفي رغد عيش وفي حراسات. والشعوب التي انصاعت إلى مثل دعواتهم وانصاعت إلى هذه السموم التي تم بثها عن طريقهم يذوقون الويلات. فنسأل الله تعالى أن يديم علينا فضله وأن يصرف عنا كل سوء، إنه على كل شيء قدير. نسأل الله تعالى بمنه وكرم ولائه أن يديم علينا فضله وستره وعفوه وعافيته، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يرينا الحق حقا وأن يرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا وأن يرزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك للحاضرين والمستمعين وسائر المسلمين، اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم واقض ديونهم، اشف مرضاهم واغفر لموتاهم وعاف مبتلاهم. إلهنا اللهم احفظ بلادنا بلاد الحرمين، اللهم وفق ولي أمرنا وإمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده، اللهم وفقهم إلى ما فيه خير البلاد والعباد، واجزهم عنا خير الجزاء يا من إليه المرد والمعاد. اللهم وفقهم وأعنهم ووزرائهم وأعوانهم إلى ما فيه الخير يا رب العالمين. اللهم انصر جنود المرابطين على الثغور، اللهم قو عزائمهم وثبت أقدامهم وسدد رميهم وأنجح خططهم يا رب العالمين. اللهم أعدهم إلى أهلهم سالمين غانمين منصورين يا رب العالمين. اللهم وفق رجال أمننا في الداخل، أعنهم على ما فيه حفظ أمن المسلمين، وأعنهم على القبض على العابثين والمسرفين والمخربين والمفجرين والمكفرين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اكشفه عنا عاجلا لا آجل. اللهم اجزي أبطال الصحة خير الجزاء وانفع بالأسباب يا رب الأرض والسماء، إنك على كل شيء قدير. اللهم جنبنا أهل الفتن والشبهات والشهوات، اللهم يا رب العالمين رد كيدهم في نحورهم ولا تبلغهم مأمولهم، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهد شباب المسلمين وفتيات المسلمين، اللهم اجعلهم لك طائعين وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم مستنين، ولآبائهم وأمهاتهم بارين، ولوطنهم وأمتهم ناصرين يا رب العالمين. إلهنا وخالقنا، اللهم لا تصرفنا من هذا المجلس إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدل سيئاتكم حسنات. كما أشكر الإخوة في جمعية الدعوة بمركز تندحة، وكذلك المشايخ الفضلاء في إدارة الدعوة بفرع وزارة الإسلامية بمنطقة عسير، بعد شكر الله على تهيئة هذا اللقاء الذي يتجدد بكم في آخر أربعاء من كل شهر، والذي أسأل الله تعالى أن يجعله خالصا لوجهه الكريم وأن ينفع به القائل والمستمع، أنه على كل شيء قدير. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.